انا مش عارفه والله انا هعمل كل ده امتى، بس يعني نقول يا رب. ومن العلم ما قدر. انا في الورشه دلوقتي زي انتوا شايفين كده. يعني احنا النهارده يوم الاثنين. الحياه ابتدت تحلو اهي، وابتديت ارجع للشغل واحده واحده. يعني بقدت فيديو هينزل بكره، متحمسه ليه قوي، يا رب يبقى ناس يعجبها يعني على يوتيوب. وتعبت قوي في تصويره. تصويره كان يوم السبت، كان 21 اوتفيت ل 2021. يا لهوي، تقريبا يعني اكني لعبت رياضه والله العظيم. ده بقى حاجه من الحاجات اللي كنت بتكلم انا وواحده صاحبتي النهارده على موضوع البرودكتيفيتي، او يعني ازاي الواحد يبقى عايز يعمل حاجه و يعرف يعملها. ازاي مثلا تشجع نفسك ان انت تقوم وتشتغل وتعمل حاجات كده. في تو دو ليست بجد بتغير قوي يعني في الحياه. الساعه 9 الحقيقه، فمتاخر قوي، بس اوريدي الحمد لله. يعني مش هقول كسول عشان لسه مجهده برضو، ده طالعه من العيا وكده. ونزلت الورشه عشان البنت اللي كسبت، كنت عامله، انتوا شفتوا الجيف اواي اللي انا كنت عاملاه بمناسبه 1000 سبسكرايبر. في بنت اسمها علا كسبت، كسبت يعني حاجه هاند بينتد مني، واختارت البليزر اللي هو مرسوم عليه ديفيد، اللي هو البليزر ده. هحط صورته هنا او هنا بس البليزر مش مقاسها، فهرسم لها واحد جديد دلوقتي. These few things are all that was found in the train compartment. It's terrible it ended this way, though. Tossed off a train like... Looks so real. Excuse me for a moment, Mrs. Lambert. خسرتي. دي الستون، بس انا حاسه انا هصغرها اكتر، يعني حاسه كده كبيره شويه. هيبقى ده الشكل. انا بفكر بقى الدبله تبقى فيها زي هامرد ايفكت كده. جيجي يا جيجي، نونويه واحده. جيجي
ابديت صغير. ماشي، فاكرين طبعا الدلايه دي هي اخيرا خلصت، بس انا مش عجباني بصراحه، يعني مش هكدب عليكم برضو، ده اللي بيحصل عادي يعني. فخلصتها، وبعدين امبارح قلت ايه، المفروض هقابل صاحبتي اللي انا هديها لها يوم السبت، فقلت لا انا بفكر ما اديهالهاش، عماله افكر بقى كتير ومش عجباني وفيها غلطات كتير مش عجباني وكده يعني. المهم عملت امبارح خاتم في ساعتين، واصلا حتى ما صورتش البروسيس من كتر ما انا يعني فجاه كده قررت اعمل خاتم، وطلع حلو قوي الصراحه، انا اتليست انا عاجبني يعني. فهو في البتاعتين دول عشان انا لسه ما ثبتش الحجر، عاده بنحط اللي هو خيوط الاسنان دي اهي، عشان لو عايزه اشيل الحجر بعمل كده، ومثلا اصنفر تاني او الحم او اعمل اللي انا عايزاه وارجعه تاني مكانه، بعدين اقفل عليه بقى. فانا لسه هقلل شويه من الحيطان دي، الحيطه بتاعته، وبعدين هقفل عليه. بس عجبني قوي، وزودت ورده كده برضو عجباني. بس فغالبا هما الاتنين شكلهم مع بعض حلو، فممكن بقى اديلها الاتنين الصراحه يعني. الحجر ده بقى المفروض اعمل منه خاتم، خلاص اتفقنا انا وصاحبه الحجر على الديزاين الاخير، والمفروض هقابل واحده صاحبتي يوم السبت عايزه اعمل لها حاجتين. انا مش عارفه والله انا هعمل كل ده امتى، بس يعني نقول يا رب. عايزه اعمل لها كده غويشه، المفروض كنت من عيد ميلادها في شهر 1، هي عارفه هي مين لو بتتفرج على الفيديو ده. وبنطلون جينز كده جابتهولي، عايزه برضو ارسم لها عليه. هو عامه دي نعمه ان الواحد ممكن يعمل لاصحابه هدايا بنفسه، بتبقى حاجه كده سنتمنتال اكتر. بس هي دي الابديتس. الموبايل دلوقتي عايز يتشحن، فغالبا انا هشحنه وانطلق انا بقى اقعد اشتغل، وممكن اخدكم في البروسس شويه لو صورت شويه منها بتاعت البريسلت اللي انا هعملها. عرفت